صراع على ال rebound بيحسبه دوين جاكسون، alley-oop كمان لجاستن تابس. شو حلوة، شو رائعة هالسلة، شو رائعة هالسلة من جاستن تابس. ليكو ال alley-oop، ليكو من وين لقيت جاكسون على الطاير، أروع سلة بالمباراة.